عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اليوم معايا في وصفة من وصفات ماما. اليوم جيتكم بشوربة فريك ما استغنى عليها حتى بيت في رمضان. بسم الله نبداو في المقادير. كمية من اللحم خروف، حبة بصل مقطعة، غصن كرافس، ورقات رند، عود قرفة، حبة قرعة مقطعة، زوج حبات زرودية مقطعين، حبة طماطيش مقطعة، كمية من القزبر، فريك، زوج مغارف طماطم كبار، كروية، فلفل كحل، ملح، فلفل عكري، حميصة مشمخة، زيت. نبداو على بركة الله. كمية من الزيت، من اللحم الخروف. نديرو اللحم تاعنا يتقلى. نديرو كمية من البصل ونخلوه يتقلى. نحط شوية من الملح، ملعقة صغيرة فلفل كحل، ملعقة كروية. ونخلطوهم ونخلوهم يتقلاو. نحط ورقة رند وعود القرفة. نحط حبة قرعة، زوج حبات زرودية، غصن كرافس، حبة طماطم، قليل من القزبر، نمرقو الخضرة تاعنا ونخلي كلش يطيب مع بعض. نحطو الحميصة تاعنا ونحطو فلفل عكري، طماطم مصبرة، نغطوها ونخلوها تطيب. بعد ما تطيب الخضرة تاعنا نحوها ونمكسوها ونحطوها مع الفريك الطيب. بعد ما طابت الخضرة تاعنا ومكسيناها نحطوه فريك. هذه هي الشوربة تاعنا تاع نهار اليوم، زيناها براس حار وشوية قزبر. صحتكم، صحة رمضانكم. ما تنسوش الاشتراك في القناة ودعمنا باللايك.